اوقف اوقف. هويتك. ان شاء الله. قلت لك هويتك، ما قلت لك ريوقك. شنو انت بالداخليه، بالصحة، بالاعلام؟ انا بيت خالي. وين من طالع؟ مو انا خالي ظل يقح، رحت البيت عمي لقيته عاطس، رحت البيت جدي لقيته منشول، رحت البيت دقيت الباب فتحت الكورونا، وين اعطي وجهي؟ معناته عشيرتكم كلها مشتبه بها بالاصابة. لا بس طلع منهم خالتي كريم. وليش ما تروح ليه؟ لا مو هاي ماتت قبل سنتين، خطيه فاتتها قعدة البيت. اذا تحبي قعدة البيت المن طالع؟ وشنو هاي جفوفك؟ اصابعك طالعه؟ مو حتى ما اتيه اليمنى واليسرى لان جفوفي شابهن. البس تكتك، واحد احمر وواحد ابيض. شو القضية؟ كانت تشوف له dress مانشستر يونايتد. الظاهر انت كلش مستهزئ بالمرض، تروح وتجي على كيفك، وحتى كمامه ماكو. لا كمامه موجودة، كمامه. هاي شنو هاي؟ هاي كمامه صيفية هاي، مو اكو قميص نصر الدين، هاي كمامه نص عليك. شنو انت ناصب علينا لو ناصب على روحك؟ يا اخي هاي ما تحميك. لا انا بس الله سبحانه وتعالى يحميني. ونعم بالله، بس اخي لازم تاخذ احتياطاتك، لان تعرف مواجهة الكورونا بالوقايه وما لها علاج، وانت وقايتك ربع ردن حتى مو نص ردن. شرفك هاي كمامه منين جايبها؟ ماكو بالصيدليات ماكو، يقول لك اذا موجودة الكمامة بالصيدليه سعرها 10,000، انا هاي حصلتها ب1000. منين؟ مال مريض ومات. صدق كذب، اكو وين ما مثلك مستهزئين بالمرض، وانتم مثل ما جاي تشوفون دول متطورة وصارت بها كارثة وانتم ما تتعظون. هاك هاي كمامه. اشكرك. وهاي جفوف. الله يسلمك. وهاي معقم. اعطيني ولا مشمش ما احب الكيوي. اخذه. البسهن والله يخليك قعدوا بالبيت، مو الخاطرنا، الخاطر عوائلكم. قعدوا بالبيت. انا ما اطلع ترى، انا بس رحت اجيب صمون. ها شوف. هذا صمون، هذا صمون، خلي صمون يابس تفتر بيه، وما تروح شكلك جاي تجيب صمون. لا بالعكس، احنا نشتري صمون يابس. ليش؟ نسوي مصموطه. افتر وارجع، ارجع يلا، ارجع. والصمون ارجع له. ارجع. خوش. يوم تجي؟